وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. باب رحمة النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وقال سبحانه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال عز وجل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أخرجه أحمد وأبو داود والترمذي وابن حبان وجماعة من الحفاظ. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لكل نبي دعوة مستجابة وأريد أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي في الآخرة. أخرجه البخاري ومسلم. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيرت بين الشفاعة وبين أن يدخل نصف أمتي الجنة فاخترت الشفاعة لأنها أعم وأكفى. أترونها للمتقين؟ لا، ولكنها للمذنبين الخطائين المتلوثين. حديث صحيح أخرجه ابن ماجه. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إني لأدخل في الصلاة وأنا أريد إطالتها فأسمع بكاء الصبي فأتجوز في صلاتي مما أعلم من شدة وجد أمه من بكائه. أخرجه البخاري ومسلم. عن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال: كنت أصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم فكانت صلاته قصدا وخطبته قصدا. أخرجه مسلم والترمذي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله ادع على المشركين. قال: إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة. أخرجه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم إنما أنا بشر فأيما رجل من المسلمين سببته أو لعنته أو جلدته فاجعلها له زكاة ورحمة. أخرجه مسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا فقد الرجل من إخوانه 3 أيام سأل عنه، فإن كان غائبا دعا له، وإن كان شاهدا زاره، وإن كان مريضا عاده. أخرجه أبو يعلى. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء الطفيل بن عمرو الدوسي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله إن دوسا قد عصت وأبت فادعوا الله عليها. فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم القبلة ورفع يديه فقال الناس: هلكت دوس. فقال: اللهم اهد دوسا وأت بهم. فقال: اللهم اهد دوسا وأت بهم. أخرجه البخاري ومسلم. باب شجاعة النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأجود الناس وأشجع الناس، ولقد فزع أهل المدينة ذات ليلة فانطلق الناس قبل الصوت فاستقبلهم النبي صلى الله عليه وسلم قد سبق الناس إلى الصوت وهو يقول: لم تراعوا لم تراعوا، وهو على فرس لأبي طلحة عري ما عليه سرج في عنقه سيف، فقال: لقد وجدته بحرا أو إنه لبحر. أخرجه البخاري ومسلم. يعني سريع الفرس، سريع. عن علي بن أبي طالب عليه السلام قال: كنا إذا حمي البأس ولقي القوم اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم
فما يكون أحد أقرب إلى العدو منه. أخرجه أحمد وأبو الشيخ. باب قوة النبي صلى الله عليه وسلم. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: إن يوم الخندق نحفر، فعرضت كدية شديدة، فجاءوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: هذه كدية عرضت في الخندق. فقال: أنا نازل. ثم قام وبطنه معصوب بحجر. ولبثنا 3 أيام لا يذوق ذواقا، فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم المعول فضرب، فعاد كثيبا أهيل أو أهيم. أخرجه البخاري. عن سعيد بن جبير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان بالبطحاء، فأتى عليه يزيد بن ركانة أو ركانة بن يزيد، ومعه أعنز له، فقال له: يا محمد، هل لك أن تصارعني؟ فقال صلى الله عليه وسلم: ما تسبقني؟ قال: شاة من غنمي. فصارعه فصرعه فأخذ شاة. قال ركانة: هل لك في العود؟ قال: ما تسبقني؟ قال: أخرى. ذكر ذلك مرارا. فقال: يا محمد، والله ما وضع أحد جنبي إلى الأرض، وما أنت الذي تصرعني. فقال: يا محمد، والله ما وضع أحد جنبي إلى الأرض، وما أنت الذي تصرعني. فأسلم، ورد عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم غنمه. وفي رواية عند عبد الرزاق في المصنف عن عبد الله بن الحارث رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: ما كنا لنجمع عليك أن نصرعك ونغرمك، خذ غنمك. الله أكبر. حديث حسن، أخرجه البيهقي. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان علي قدم من اليمن بهدي لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان الهدي الذي قدم به رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلي من اليمن 100 بدنة. فنحر رسول الله صلى الله عليه وسلم منها 63، وأشرك عليا في بدنه. جمع بدنة، جمعها بدن بالضم في أوله. وأشرك عليا في بدنه، ثم أخذ من كل بدنة بضعة، فجعلت في قدر فطبخت، وأكل رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلي من لحمها، وشرب من مرقها. شاهد القوة، نحر 63 ناقة بيده صلى الله عليه وسلم. حديث صحيح، أخرجه النسائي في السنن الكبرى، وأصله في الصحيحين.